جمل. جيم جمل. ح حصان. ح حصان. خروف. خ خروف. خ خروف. دال دودة. دال دودة. ذال ذهب. ذال ذهب. ر رملة. ر رملة. زال زرافة. زال زرافة. سين سمكة. سين سمكة. شين شمس. شين شمس. صاد صاروخ. ضاد ضفدع. ضاد ضفدع. ط طبلة. ظ ظرف. ظ ظرف. عين عين. عين عين. غين غابة. غين غابة. ف فرح. ف فرح. قاف قمر. قاف قمر. كاف كتاب. كاف كتاب. لام ليمون. لام ليمون. ميم موز. ميم موز. نون نور. نون نور. ه هدهد. ه هدهد. واو ورد. واو ورد. ي يد. ي يد. باي. دوس على الزرار الأحمر ده اللي مكتوب عليه كلمة سبسكرايب عشان تتفرجوا على فيديوهات تانية عن تاتا.